Les vitamines, عندنا deux. كاين فيتامين liposoluble, كاين فيتامين hydrosoluble. Les vitamines liposolubles ما يذوبوش في الماء، les vitamines hydrosolubles يذوبوا في الماء. نبداو بلي فيتامين liposoluble ونبداو نشرحوا كل فيتامين وحدها. اولا عندنا لا فيتامين A ولا عندها اسم واحد اخر اللي هو le rétinol. Elle existe deux formes dans la nature. كاينين deux formes من la vitamine A ولا le rétinol في la nature في الطبيعة. Vitamine A et ses dérivés présents dans les aliments de source animale. تسمى vitamine A ولي ديريفي تاعها كيما الريتينال والريتينويد اسيد هادوما نلقاهم في لي سورس انيمال في مصادر حيوانيه. وكاين لا بروفيتامين او لا كاروتينويد ولا لا بيتا كاروتين نلقاوها البريزونت دون لي زاليمون دو سورس فيجيتال، نلقاوها في لي زاليمون دو سورس فيجيتال اكسبسيون لو جون دوف. تسمى باستثناء لو جون دوف، تسمى لو جون دوف ثاني نلقاو فيه هذه لا بروفيتامين ا لا كاروتين ولا لا كاروتينويد. قال لك le foie se transforme en deux molécules de vitamine A. تسمى هذه لا بروفيتامين A ولا لا كاروتينويد ولا لا بيتا كاروتين كي تروح لنا في لو فوا يترانسفورميها كما نشوفوا الموليكول تاعها شحال كبيره. تسمى لو فوا يقسمها على زوج تمد لنا دو موليكول تاع ريتينول. هاوليك لو ريتينول يخرج لنا دو موليكول تاع ريتينول لاصقين فيها ما بيناتهم يمدوا لنا لا بروفيتامين A. لو فوا يقسمها على زوج يخرج لنا دو فيتامين دو فيتامين A، دو موليكول دو فيتامين A. عندنا تسمى دوكا عندنا دوكا كيفاش نشدو شكون اللي في عنده اون سورس فيجيتال شكون عنده اون سورس انيمال. عندنا لا كاروتينويد ولا لا بيتا كاروتين باش نتفكروا باللي هي اون سورس فيجيتال. تبدا كاروت هي الجزر. الجزر وشنو هو؟ هو خضره، وخضره تسمى اون سورس فيجيتال. هذه هي كاروتينويد ولا كاروت رايحه لا سورس فيجيتال. وعندنا باقي كامل في لا سورس انيمال فيتامين ا اي سي ديريفي يروحوا لا سورس انيمال. ما نساوش ليكسيبسيون تاع لو جون دوف باسكو لا كاروتينويد نلقاوها تاني في لو جون دوف سي اون اكسيبسيون. عندنا لا فيتامين ا elle est très sensible à l'oxydation. هي كشغل حساسه جدا للاكسده et la lumière والضوء. لا توتاليتي دو ريتينول قال لك الاغلبيه تاع لو ريتينول وين يتستوكا لنا اي ستوكي او نيفو دو فوا سو فورم ديستر دو ريتينول. تسمى عندنا اغلبيه الريتينول تاعنا يصرى له تخزين او نيفو دو فوا على مستوى الكبد على شكل استر دو ريتينول. عندنا لا سورس alimentaire de la vitamine A. عندنا le fromage, les poissons gras, les viandes, les œufs sous forme d'ester de rétinol. تسمى لا سورس de la vitamine A نلقاها في هادوما كامل تكون على شكل استر دو ريتينول. لي سورس ما يتحفظوش. عندنا لا سورس alimentaire de la provitamine A اللي هما لي légumes et les fruits colorés كيما الشلاضة كيما الكاروت و et tout. هادو هما. ما نساوش تاني لو جون دوف. عندنا دوكا la vitamine A et la provitamine A est absorbée au niveau du duodénal. تسمى على مستوى le duodénal تسمى l'absorption de la vitamine A et la provitamine A incorporée au chylomicron des lipoprotéines. تسمى هادوما بيسكو هما دي فيتامين ليبوسوليبل. دي فيتامين ليبوسوليبل كشغل متكونين من دي ليبيد. تسمى هادوما واش يصرى لهم هاد لي فيتامين A و بروفيتامين A يرتبطوا مع بروتين ياك. كي يرتبطوا مع بروتين يشكلوا لنا ان شيلو ميكرون. تسمى هما دي فيتامين ليبوسوليبل يكونوا عباره عن دي ليبيد يرتبطوا لنا مع ان بروتين يمدوا لنا هاد لي شيلو ميكرون. تسمى كيما قلنا باسكو لي فيتامين ليبوسوليبل لازم يمشوا بان ترونسبورتور. تسمى فيتامين ا ترتبط لنا بان بروتين ولا كامل لي فيتامين ليبوسوليبل يرتبطوا لنا بان بروتين اون بروتين تشكل لنا لو شيلو ميكرون. تسمى هاد لو شيلو ميكرون هو اللي يصرى له امتصاص على مستوى الديودينوم. هذه هي. تسمى واش نفكروا بلي فيتامين A ولا بروفيتامين A لازم يرتبطوا لنا بان اون بروتين باش يشكلوا لنا لو شيلوميكرون باش يصرى له الامتصاص على مستوى لو ديودينوم. L'arrivée au niveau du foie, la vitamine A est associée à la RPB transporteur. قال لك باش تنتقل لنا لا فيتامين A لو فوا باش تروح لنا لو فوا لازم تكون مرتبطه بان ترونسبورتور اللي اسمه الار بي بي. Le complexe RPB plus la vitamine A est libéré dans le sang pour s'atteindre le tissu cible. قالك دوكا هاد le complexe RPB مع اللي هو le transporteur مع la vitamine A يتحرر لنا على مستوى الدم باش حتى يلحق لنا la cellule cible le tissu cible اللي هو le tissu hépatique. Son élimination تكون par voie biliaire. L'élimination de vitamine A l'élimination تاعو تكون عن طريق العصارة الصفراوية. ثاني الفيتامين A عندها un rôle de vision تاع النظر croissance cellulaire et protection des épithéliums معناها تطور الخلايا وحماية لي تيشو épithélial. عندهم ان رول دون لومينيتي عندهم دور في الدفاع المناعي
antioxydant مضاد للأكسدة et constructeur et restauration des tissus كيشغل بناء واسترجاع والتجديد تاع les tissus تاع الأنسجة. La carence de vitamine A provoque un retard d'adaptation à la vision. تسمى النقص في الفيتامين A يدير لك غوتار كيشغل تأخر في التكيف مع النظر، تسمى تأخر في النظر كيشغل لا فيزيون تاعو تكون متأخرة بزاف. à un stade avancé تسمى le stade avancé تاع هاد la carence تاع la vitamine A قالك elle provoque une anomalie دير لنا مرض de la cornée تاع قرنية العين. هاد المرض يعيطوا له ليكزيروفتالمي اللي هي عبارة عن sécheresse et opacité de la cornée، تسمى هي عبارة عن جفاف قرنية العين. ومن بعد تولي لنا une kératomaلاcie اللي هي عبارة عن ramollissement et kératinisation de la cornée. تسمى مور ما تكون une sécheresse de la cornée تولي لينة وتولي فيها لا كيراتين مما يؤدي إلى لا سيسيتي اللي هي العامة. تسمى هذه هي ان ستاد افونسي تاع نقص بزاف في الفيتامين A. واش يدير لنا؟ يدير لنا مرض يعيطوا له ليكزيرو، مرض على مستوى قرنية العين يعيطوا له ليكزيروفتالمي. وشنو هي ليكزيروفتالمي؟ هي عبارة عن sécheresse et opacité de la cornée، هي عبارة عن جفاف قرنية العين avec une kératomalacie. مر هاد لا سيشخاس يدير لنا لا كيراتومالاسي. وشنو هي لا كيراتومالاسي؟ هي عبارة عن غاموليسمون اللي هي التليين et كيراتينيزاسيون، تسمى قرنية العين تولي كيراتينيزي تولي لينة. تسمى من بعد مر لا كيراتومالاسي واش يصرنا؟ تصرنا لا سيسيتي. وشنو هي لا سيسيتي؟ هي العامة. هادو واش فيها لا فيتامين A. دوكا نروحو لا فيتامين دي ولا الكاليسيفيرول، يعطو فيتامين دي كالسيفيرول. قال لك peut-être d'origine exogène ولا endogène، تسمى قدر يكون عندها صنع داخلي ولا خارجي. كاين دو تيب دو فيتامين A، كاين لا فيتامين دي 2 et لا فيتامين دي 3. لا فيتامين دي 2 يعيطوها ليرغوكالسيفيرول، عندها تكون دوريجين فيجيتال تسمى exogène، تسمى كشغل لوريجين تاعها يكون نباتي تسمى exogène. كاين فيتامين دي 3 ولا يعيطوها لا كوليكالسيفيرول، جاي من كلمة كوليسترول. قال لك دوريجين انيمال endogène. عندنا le calciférol est absorbé lié à la vitamine D وين صار une absorption صارنا au niveau du duodénum et au niveau du jéjunum. عندنا la dihydrocholestérol هذه معادلة حابوا يقولوا لك كيفاش نخدموا لا فيتامين دي 3 ولا كيفاش نخدموا لا كولي كالسيفيرول. كيفاش نخدموها؟ نجيبوا ان دي هيدرو كوليسترول. هو كوليسترول نحينا له كيشغل ان جروبون هيدروكسيل يمد لنا ان دي هيدرو كوليسترول. هذا لو دي هيدرو كوليسترول نعرضوه لي غيون الترا فيولي الاشعه فوق البنفسجيه. واش يمد لنا؟ يمد لنا الكولي كالسيفيرول اللي هو فيتامين دي 3. وهذه العمليه وين تصرنا او نيفو دو بو، تسمى على او نيفو دو لا بو، تسمى على مستوى البشره. لو دي هيدروكوليسترول كي نعرضوه على الاشعه الفوق البنفسجيه يمد لنا لو كوليكالسيفيرول اللي هو الفيتامين دي 3. او نيفو دو فوا، على مستوى لو فوا تاعنا الكبده، لا فيتامين دي 2 et دي 3 عن طريق لا 25 دي هيدروكسيلاز تصرى لها ان هيدروكسيلاسيون باش يشكلوا لنا لو 25 هيدروكسي فيتامين دي. هذه تحفظ ثاني معادله. وين تصرنا هذه المعادله؟ على مستوى الكبد. الكبد واش يدير؟ يرفد لنا لا فيتامين دي 2 ولا لا فيتامين دي 3، يدير لهم اون هيدروكسيلاسيون يشغل هاد الدرجه هكا نورمالمون. هذه الهيدروكسيلاسيون واش معناها؟ يزيد لك ان جروبمون او اش او نيفو على حسب واش من الكربون يزيدها. دوكا هذا واش قال لك 25 هيدروكسيلاز. الانزيم اللي درنا هذه الهيدروكسيلاسيون هو لو 25 هيدروكسيلاز. تسمى واش يدير لنا هذا ال 25 هيدروكسيلاز؟ يجيب لنا ان جروبمون او اش يبلاصيه في الكربون نيميرو 25 تاع فيتامين دي 2 ولا دي 3 باش يشكل لنا لو 25 هيدروكسي فيتامين دي. هذه هي المعادله. على مستوى الكبد لا فيتامين دي 2 و دي 3 صار لها هيدروكسيلاسيون باغ لونزيم 25 هيدروكسيلاز. لونزيم 25 هيدروكسيلاز يجيب لنا ان جروبمون او اش يبلاصيه لنا في الكربون نيميرو 25 باش يشكل لنا لو 25 هيدروكسي فيتامين دي. La concentration sanguine de 25 vitamine D permet d'établir le taux de vitamine D de personnes. Il peut être لازم يكون أكبر من 30 نانوغرام على المليلتر. لهنا واش حاب يقولوا لك؟ يقولوا لك دوكا كيفاش نحددوا زعما نسبة الفيتامين دي اللي عند الشخص. عند واحد كيفاش نحددوا شحال عنده نسبة تاع الفيتامين دي؟ واش نديروا له؟ لازم نقيسوا له برك نسبة لو 25 هيدروكسي فيتامين دي. نسبة ال 25 هيدروكسي فيتامين دي هي اللي تحدد لنا نسبة الفيتامين دي عند الشخص. هذا ما كان. لو 25 هيدروكسي دي 3 اللي هو ال 25 هيدروكسي فيتامين دي 3 ستوكي دون لو تيسيو اديبو اي لي موسكل. تسمع على مستوى لو تيسيو اديبو على مستوى لي موسكل نلقاو لو 25 هيدروكسي دي 3 يكون مستوكي تما.
Le foie produit la protéine DPP. C'est le cabet une protéine à DPP, il y a transporteur qui s'associe au 25-hydroxyvitamine D. Le 25-hydroxyvitamine D, il le transporteur اللي هو DPP. le DPP هذايا اللي يكون على المستوى الكبد ومن بعد باش يسيركولي لنا في الصون. تسمى هذا ال 25 hydroxyvitamine D باش يسيركولي في الصون لازم يكون مرتبط بان ترانسبورتور اللي هو لو DPP. Le DPP شنو هو بروتين تستخدمها le foie. Le complexe 25 hydroxyvitamine D plus le DBP passe dans la circulation تسمى يجوز على الدورة الدموية pour rejoindre les reins باش يروح لنا les reins الكليتين où se fera une deuxième hydroxylation. قال لك باش تصرالو une deuxième hydroxylation هذا le 25 hydroxyvitamine D. تسمى هذا le 25 hydroxyvitamine D تصرالو une deuxième hydroxylation par enzyme واحدة أخرى اللي هي le 1 hydroxylase. Le 1 hydroxylase واش يدير يبلاصي لنا un groupement OH على مستوى الكربون نيميرو 1 تاع le 25 hydroxyvitamine D. تسمى واش يشكل لنا بهاد l'hydroxylation يشكل لنا 1 25 دي hydroxyvitamine D ولا الكالسيتريول. تسمى لنا وشنو 1 25 DOH. واش معنى DOH؟ معناها عندنا دو groupements OH. Les deux groupements OH يكونوا في الكربون نيميرو 1 في الكربون نيميرو 25 تاع لا فيتامين دي. هذه هي. هاد الرياكسيون تحفظ معناها لو 25 hydroxyvitamine D تصرالو اون اوتر هيدروكسيلاسيون على مستوى لي ران. هاد الهيدروكسيلاسيون شكون اللي يديرها؟ يديرها لونزيم اللي هي لو 1 hydroxylase. هذا لو 1 hydroxylase يجيب لنا اون اوتر موليكول تاع ان اوتر groupement OH يبلاصيه لنا في الكربون نيميرو 1 تاع le 25 hydroxyvitamine D qui est placé هنا يشكل لنا le 1,25 dihydroxyvitamine D ولا اللي يعيطوا له le calcitriol. Cette réaction se fait au niveau de mitochondries de tube contourné distal des reins. قال لك هاد la réaction تاع la deuxième hydroxylation تاع vitamine D صار لنا على مستوى الميتوكوندري اللي يكونوا في لي ران. قال لك دي ميتوكوندري تاع le tube contourné تسمى شدو هكا لي ميتوكوندري تاع لي ران تصرا فيه هاد la réaction. عندنا le calcitriol هذا اللي هو le 1,25 dihydroxyvitamine D et la forme active de la vitamine D. وشنو هي حنايا قالت لنا بازو بزاف على les formes actives. Le calcitriol هو la forme active تاع la vitamine D ولا le 1,25 dihydroxyvitamine D هي la forme active تاع la vitamine D. Le calcitriol est catabolisé en acide calcitroïque conjugué pour s'éliminer par les voies biliaires. قال لك دوكا هذا le calcitriol يصرى له هدم يمد لنا un acide calcitroïque. هذا l'acide calcitroïque conjugué sera l'élimination par les voies biliaires عن طريق العصارة الصفراوية. دوكا la vitamine D a un rôle de régulation et du métabolisme phosphocalcique. تسمى هذا الفيتامين دي عنده دور في لا ريغولاسيون في التنظيم تاع لو ميتابوليزم فوسفوكالسيك. تسمى في الميتابوليزم تاع لو فوسفور والميتابوليزم تاع الكالسيوم. هذا الفيتامين دي هو اللي يدير لنا التنظيم تاع هذا الميتابوليزم فوسفوكالسيك تاع الفوسفور والكالسيوم. عندنا dans l'intestin, dans les reins ou dans l'os. Dans l'intestin, واش يدير لنا الفيتامين دي يدير لنا une augmentation de l'absorption du phosphore et du calcium. يزيد لنا عملية الامتصاص تاع الفوسفور والكالسيوم على مستوى الانتستين. بعد على مستوى le rein, il favorise la réabsorption tubulaire du phosphore et un peu de calcium. على مستوى les reins الكليتين يدير لنا كشغل يحفز لنا إعادة امتصاص تاع الفوسفور وشويه برك الكالسيوم. الفوسفور يكون بزاف بصح شويه برك الكالسيوم. وعندنا دون لوس في العظم يديرنا لا مينيراليزاسيون اللي هو التمعدن العظمي لا مينيراليزاسيون اوسيز et la synthèse des protéines de l'os ويخدم لنا بروتينات عظميه. هذا ما كان. La vitamine D a un rôle de stimulation de la réponse immunitaire. عندها دور في الاستجابه المناعيه. Chez l'enfant, la carence en vitamine D تسمى نقص الفيتامين دي يعيطوا له le rachitisme carentiel. Et chez l'adulte يعيطوا له l'ostéomalacie. تسمى عند l'enfant يعيطوا له rachitisme carentiel وعند le sujet âgé تسمى عند كبار السن يعيط لهم l'ostéomalacie. هادوما اسماء الامراض برك اللي يكون عندهم اطفال كي يكون عندهم نقص الفيتامين دي عندهم مرض يعيطوا له rachitisme carentiel ولي زادولت كي يكون عندهم نقص الفيتامين دي عندهم مرض يعيطوا له l'ostéomalacie. قال لك اسو كاركتيريز بار هاد الامراض اللي دو كيفاش يكاركتيريزيو كيفاش يمانيفيستيو. عندنا باغ اون هيبوفوسفوريمي اي هيبوكالسيمي. على بالنا باللي لو رول تاع الفيتامين دي وشنو هو يزيد لنا امتصاص تاع الفوسفور والكالسيوم. تسمى كي ينقص لنا حيولي عندنا فقر في الفوسفور وفقر في الكالسيوم هذه باينه. وكي يكون عندنا فقر في هاد الزوج صرنا اون فراجيليزاسيون كشغل هشه تولي لنا اللوس تاعنا يولي هش فراجيليز لوس تسمى هشاشه العظام تسمى تولي عندنا اون ديفورماسيون اوسيز. Le rachitisme
pseudo-carentiel de type 1 et 2. هذا le rachitisme pseudo-carentiel de type 1 et 2. كاين فيه deux types, كاين 1 ou 2. C'est une maladie héréditaire, هي عبارة عن مرض وراثي non alimentaire ليس غذائي, تسمى وراثي برك, est caractérisé par un défaut d'activité de la 1-hydroxylase اللي هي خلل على مستوى هذا الانزيم اللي هو le 1-hydroxylase. قال لك rénal et résistance de l'activité تاع 1,25 dihydroxy D3. تسمى عندنا ديفو في الخدمه تاع ل 1 هيدروكسيلاز وثاني هدايا ل 1,25 دي هيدروكسي فيتامين دي تكون ولا عنده ريزيستون. تسمى ما يوليش كي شغل ما يوليش فورم اكتيف هكا شغل يكون عنده ان ديفو تسمى يخلط لنا في لا فورم اكتيف تاع لو كالسيتريول. وعندنا خلل ثاني على مستوى هذا لو 1 هيدروكسيلاز تسمى يتكدس لنا لو 25 هيدروكسي فيتامين دي. هذا يتكدس بزاف هذا يولي فيه خلل وهذا يولي ما يخدمش. تسمى واش كاين تسمى هذا يتعمر وهذا يولي ما كاش. تسمى ما عندناش لا فورم اكتيف دو لا فيتامين دي وبهذا تولي عندنا اون كارونس ولا لو راشيتيزم سودو كارونسيال دو تيب 1 et 2. l'hypervitaminose D تسمى كيكون عندنا فرط في الفيتامين دي provoque une intoxication d'origine iatrogène. تسمى يدير لنا une intoxication اللي هو التسمم اللي يكون d'origine iatrogène. هذا iatrogène نحفظوها هكا شغل l'origine تاع l'intoxication هذه يكون iatrogène ما عندهاش معنى هذه الكلمة. une exposition prolongée au soleil معناها كي يتعرض واحد بزاف لو soleil معناها يتعرض بزاف لي rayons ultraviolets ne peut pas provoquer une intoxication. تسمى ميم يتعرض ويقعد بايت تحت الأشعة الفوق البنفسجية ما تصرالوش une intoxication. علاش؟ باسكو على بالنا بلي لي غيون الترافيولي يكونوا غنيين بالفيتامين دي. تسمى الواحد كي يتعرض ليهم بزاف يولي يزيد له الفيتامين دي بصح ما يديرلوش une intoxication. تسمى ما تصرالوش une hypervitaminose دي. هذا ما كان.